كطيحونا في شي مواقف، اقسم بالله من niveau ديالنا. Bonjour les amis، هاد ال message الخوله، شي اي حاجة ديروها نتوما حرين فيها، ولكن باش حتى في 2025 وحده في حالك jeune نايضه محطة بنتها في story كتشطح بال slip، قسما بالله الا خص القانون يدير معاكم شي حل. ما يمكنش، فتي قلة العقل وفتي التبرهيش، وليت tu mets ta fille en danger، حيت الا حطيتيها في ال social media من حقنا حنا كاملين ندويو. Oui، حيت درتي شي حاجة اللي فايته حدود الانسانيه. اجيو يا المرضى النفسيين، بند لكم بنتي، تفرجوا فيها، هي كتشطح لكم بال slip. واش الله ياخذ فيكم الحق. والله اي وحده واي واحد كيبند وليداتو وبنياتو هكا، قمة الجهل وقمة الدسارة وقمة قلة احترام البنت وقمة احترام المتابعات والمتابعين، الناس اللي بعقلهم كيتبعوك. ايوان شنو؟ الدريه عندها 5 سنين، 6 سنين، slip و débardeur وجالسه تصوريها، علاش؟ زعما شنو؟ C'est mignon؟ Ce n'est pas mignon. Mignon منك انت وبنيتك شطحتي وياها، علاش مصوراها ومبنداها؟ اللي ما يسواش مبنداها في ال social media، ما عرفاش بان بنتك في la seconde qui suit راها محطوطة في واحد le site واحد اخر ديال واحد الناس سميتهم les monstres، جالسين دايرين بها محتوى. الله ياخذ فيك الحق على هذا الصباح هذا. بعدا انا عندي اش غادي نقول لك اخوله، الله ياخذ فيك الحق. انا درت لك هذا، غنخليها شوية غنحيدها حتى توصلك. قمة اللاوعي، قمة اللامسؤولية، قمة لا حب لا احترام لا والو. ومن بعد يقول لك شي نهار غتوقع، عقل على شي نهار غتوقع شي كارثة من هاد المؤثرين ال social media اللي كيبندوا ولادهم، شي نهار غتوقع مصيبة وغترجعوا لهضرتي كالعاده، بغيتو ولا كرهتو. ومن بعد يقول لك القانون، ما القانون؟ كنتي ما عندكش القانون في مخك، انت ما عندك شوية ديال العقل. ما كنحطوش تصاور و les vidéos ديال ولادنا، surtout المشاهير في حالك، المشوهين في حالكم، المرضى النفسيين اللي موجودين غير هما. ما بغيتوش تفهموا، لا، خاص وزير العدل يدير معاكم شي حل. ما يمكنش، ما يمكنش. الا بنادم ما عندوش الوعي، la conscience ما كايناش، être conscient du grave danger d'exposer des enfants، pire de cette manière-là كيف حطيتيها انت. ما غتفهميش الهضرة اللي كنقول، حيت ما يمكنش تكوني كتفهمي تكوني.